Salam mes chers étudiants, donc اليوم غادي نشوفوا l'exercice اللي ديجا عطيت لكم غادي نحطو من بعد. l'exercice عندي فيه la fonction f de x égale x au carré moins 8 racine ديال x moins 1. كاين عندي la première question كتقول لي calculer t ديال f اللي هو الدومين ديفينيسيون هنايا. دونك هنا on a d ديال f égale x appartient à R tel que x au carré c'est une polynôme domaine définition ديالها R donc ما فيهاش un problème. donc le problème عندي في racine ديال x moins 1 وكيف ما كنعرفو كاع داكشي اللي كيكون عندي وسط الراسين خاصو يكون un nombre positif donc x moins 1 supérieur ou égal à 0 ونحلو هاد المتراجحة هادي اللي هي x moins 1 supérieur ou égal à 0 donc هادي égal à x appartient à R tel que x supérieur ou égal à 1. هاد الانترفال هذا هو اللي فيه الاعداد اللي كيبداو من واحد وكيمشيو حتى لبلوس لانفيني باسكو هادو هما الاعداد اللي راهم كبر من واحد. دونك عندي 1 بلوس لانفيني بيسكو عندي هنايا supérieur ou égal غيكون ان انترفال فيرمي من الجهه ديال الواحد اوفير من الجهه ديال بلوس لانفيني. Deuxièmement, قال لي calculer limite plus l'infini ou limite, je pense, limite plus l'infini, oui. Donc, limite x tend vers plus l'infini ديال f de x égale limite x tend vers plus l'infini ديال x au carré moins 8 racine ديال x moins 1. هنا كيف سبق لي وقلت الا رفعت هاد اكس او كاري رفعت هاد لو اكس هذا اللي عندي هنايا او كاري ضربته في 8 غتولي عندي هذه كنديرها جانبيا هنايا. الا رفعت هنايا غتكون عندي اكس او كاري هنا الا رفعت هذا اللي وسط رفعته او كاري غتولي عندي 8 اكس او كاري موان دونك تتخالف ليا زيرو. دونك هنايا ما غاديش نحتاج باش ندير لو كونجوغي ولا ما كنعرفوه بالمرافق وانما غادي ندير التعميل. باش ندير التعميل خاصني نرجع لهنا نرجع لهذه اللي كتساوي ليا هي الليميت. بعدا اول حاجه نتاكد من انني عندي فورم انديترميني اللي كتساوي ليا نتاكد انني عندي فورم انديترميني دونك كتساوي ليا هي بلس لانفيني موان لانفيني كار علاش هادشي هذا هي بلس لانفيني كتساوي ليا بلس لانفيني موان لانفيني باسكو هنايا عندي ليميت x tend vers plus l'infini ديال x au carré égale à plus l'infini et limite x tend vers plus l'infini ديال x moins 1 égale à limite x tend vers plus l'infini ديال x égale à plus l'infini. d'après هادي alors عندنا limite x tend vers plus l'infini racine ديال x moins 1 égale à plus l'infini fois moins 8 donc limite donc هنايا donc limite donc هنايا limite x tend vers plus l'infini ديال moins 8 racine ديال x moins 1 égale à moins l'infini باسكو غنضرب plus l'infini في un nombre négatif غتعطيني موان لانفيني. من بعد دونك حنا جوستيفينا هنايا كنكون جوستيفينا علاش غادي تعطيني بلس لانفيني موان لانفيني وغادي تولي عندي دابا ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس او كاري موان 8 راسين ديال اكس موان 1 ايغال ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس او كاري موان 8 وغادي نفاكتوريزي ب اكس او كاري لداخل اللي هي اكس او كاري facteur 1 sur x moins 1 sur x au carré égale limite x tend vers plus l'infini ديال x au carré moins 8 وغادي نفرق الراسين. حنا كنعرفوا على ان الراسين ديال a b égale راسين ديال a فوا راسين ديال b. ردوا بالكم على ان الراسين ديال a plus b راه ما كتساويش ليا راسين ديال a plus راسين ديال b. هادي غلط هادي ما كايناش. دونك هنا موان 8 غاسين ديال x au carré فوا غاسين ديال 1 moins 1 sur x moins 1 sur x au carré égal limite x tend vers plus l'infini عندي x au carré هنايا موان 8 هنا باش تحيد ليا الكاري كنت ديجا شرحتها
اللي خصني نعرف هنايا هو الا كان عندي الاو كاري تحت من الراسين يعني في وسط من الراسين خصني ضروري ندير لا فالور ابسولي. باغ كونطخ الا كان عندي او كاري فوق من الراسين هنا ما غاديش نحتاج ندير لا فالور ابسولي، دونك كتولي عندي فالور ابسولي دو اكس راسين ديال 1 سور اكس موان 1 سور اكس او كاري ايغال ليميت اكس طون فيغ بلوس لانفيني اكس او كاري موان، ولكن لا فالور ابسولي دو اكس au voisinage de plus l'infini دونك فيها اعداد موجبه جهه ديال بلوس لانفيني. دونك هنا ما غاديش نحتاج من نزيد واحد الموان، دونك كتبقى عندي 8 اكس غاسين ديال 1 سور اكس موان 1 سور اكس او كاري ايغال ليميت اكس طون فيغ بلوس لانفيني. هنايا غادي نعمل هنا نعمل ب اكس او كاري فاكتور 1 موان 8 sur x في الراسين ديال 1 sur x moins 1 sur x au carré. وحنايا هنا راه كنعرفو سي كو ليميت x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x égale ليميت plus l'infini ديال 1 sur x au carré égale ليميت plus l'infini ديال 8 sur x égale 0. دونك هادشي كلو هذا اللي عندي هنا كيساوي ليا زيرو، دونك تتبقى ليا الريزولتا ايغال 1 موان زيرو و اكس او كاري بلس لانفيني دونك بلس لانفيني فوا 1 ايغال بلس لانفيني. دونك ليميت ديال لا فونكسيون في بلس لانفيني ايغال بلس لانفيني. لا كيسيون 3 كيقول لي étudier la dérivabilité في لو بوين اكس زيرو ايغال 1 بلس اولا ادروات دو 1 بلس. دونك هنايا غادي نحتاج نحسب الليميت لا كيسيون 3 ليميت اكس طون فيغ 1 بلس اف ديال اكس موان اف دو 1 سور اكس موان 1 ايغال ليميت اكس طون فيغ 1 بلس ديال اكس او كاري موبيت راسين ديال اكس موان 1 موان اف دو 1 سور اكس موان 1 اف ديال 1 ايغال هنايا هو 1 موان 8 فوا راسين دو 0 ايغال 1. الشي اللي كيعطيني هنايا هو ليميت اكس طون فيغ 1 بلس اولا 1 ادروات ديال اكس او كاري موان 1 موان 8 راسين ديال اكس موان 1 سور اكس موان 1. هادي راه ديما كتكون عندي 0 سور 0 اللي هي فورم انديتيرميني. متفقين؟ دونك هنايا فورم انديتيرميني غادي نحتاج نديتيرميني هاد لا فورم انديتيرميني. اول حاجه غادي نديرها شنو غادي ناخد عندي هنايا الليميت عندي الراسين، دونك شنو غندير اكس طون فيغ 1 بلس على هاد الشكل هذا، وغادي ناخد هنايا اف دو اكس اللي هو قلنا اكس او كاري موان 1 موان 8 راسين ديال اكس موان 1 سور اكس موان 1 ايغال هادي، وغادي ناخد على هاد الشكل ليميت اكس طون فيغ 1 بلس ديال اكس او كاري موان 1 سور اكس موان 1. غادي نفرق عليهم المقام ناقص 8 راسين ديال اكس موان 1 سور اكس موان 1. الشي اللي كيعطيني من بعد هو ليميت اكس طون فيغ 1 بلس. هنا عندي واحد المتطابقة هامة اللي هي اكس ناقص 1 اكس زائد 1 على اكس ناقص 1 ناقص 8 راسين ديال اكس موان 1. ولتحت اولا بليتو كاين اللي غادي ياخدها على هاد الشكل غنضرب في المرافق ديال هاد العدد اللي هو راسين ديال اكس موان 1 على اكس موان 1 في راسين ديال اكس موان 1. الا مشاو هادو راه بحال الا ما درت حتى شي حاجه. دونك ليميت اكس طون فيغ 1 بلس هنا غنمشي هذا مع هذا يبقى ليا اكس بلس 1 موان 8 فوا اكس موان 1 سور اكس موان 1 فوا راسين ديال اكس موان 1 وتمشي هذا مع هذا. دونك هنا الا جيت نعوض غادي تعطيني هنايا شحال، غادي نرجع لهادي غتعطيني هنايا 1 زائد 1 هي 2 ناقص، وهنايا غتعطيني 8 على الراسين ديال 0 اللي كتعطيني هي 2 موان 8 سور راسين ديال اولا سور راسين سور 0 بلس. دونك هنايا هاد 0 بلس هذا 8 سور 0 بلس هي بلس لانفيني في الموان هي موان لانفيني، دونك 2 موان لانفيني هنايا دونك 2 موان لانفيني ايغال موان لانفيني. و تنقول هنايا لا فونكسيون هنايا لا فونكسيون f est non dérivable au point x0 égale 1
droite أولا 1 بلس متفقين x 0 إيكال 1 à droite هذه الأولى. interprétation géométrique هنايا سي ديال f اللي هو لا كورب ديال f ولا المنحنى ديال الدالة f admet une tangente verticale d'équation x égale 1. فين كنحسب هذيك l'équation ديالي متفقين؟ من بعد لا كيسيون اللي من مور هذا شنو قالوا لي هنايا؟ قالوا لي لا كيسيون 4 عندي لا كيسيون 4 كتقول لي مونطري كو اف اي ديريفابل سور ان انترفال 1 بلس لانفيني غير الان هنايا غادي يكون عندي ان انترفال اوفر متفقين؟ دونك هنا باش نشوف لا ديريفابيليتي سور ان انترفال اوفر راه حتى هي راه ساهله يكفي غير نكتبها هنايا. اون حنا شنو كنعرفو هنايا؟ كنعرفو شنو اللي كنعرف هنايا؟ كنعرف عندي اون اف ديال اكس ايكال اكس او كاري موان 8 راسين ديال اكس موان 1 متفقين؟ اف اي نو ديريفابل ولا غير قابلة للاشتقاق و بوان اكس 0 ايكال 1. داكشي علاش كنشوفو الانترفال اللي عطاوني هما راه الا ردينا البال في ليكزارسيس راه ان سي ان انترفال اوفر ا كوتي د الان ماشي فيرمي بحال الدومين ديفينيسيون. علاش؟ لان باش تكون ديريفابل على واحد الانترفال خاص تكون ديريفابل على كاع لي بوين ديال الانترفال بيسكو حنا لقيناها نون ديريفابل في الان دونك راه غادي نحيدو الان من الانترفال غيكون عندي ان انترفال اوفر على داك الشكل. Donc أول حاجة اللي كنرماركيو هو سي كو لا فونكسيون f il s'écrit comme somme de fonctions la fonction polynôme x au carré et la fonction racine ديال x moins 1. Donc حنا هنايا on a la fonction x كتحولو ليا ل x au carré راه ديريفابل sur r. علاش؟ لحقيتاش راه سي اون بولينوم متفقين؟ دونك هنايا دونك راه ديريفابل sur l'intervalle 1 plus l'infini دونك ما عنديش فيها مشكل. et on a la fonction x moins 1 حتى هي ديريفابل متفقين sur r فونكسيون عاوتاني اولا حتى هي حتى هي بولينوم ياك وكنعرفو حنايا كو لي بولينوم راهم ديريفابل سور ار ما فيهاش شك والدومين ديفينيسيون ديالهم هو ار. دونك هنايا اي ديريفابل سور ار اي ولا دونك متفقين دونك نفس الخدمه نشوفو دونك ديريفابل سور 1 بلس لانفيني اي كنعرفو زياده على هادشي x quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini راه x moins 1 supérieur strictement à 0. donc عندي fonction dérivable sur un intervalle strictement positif عليه donc la fonction x tend vers 8 racine ديال x moins 1 est dérivable ندير واحد المعنى dérivable sur 1 plus l'infini. donc عندي لا première fonction اللي هي x au carré dérivable على 1 plus l'infini هذه حتى هي dérivable على 1 plus l'infini. donc f كاملة دونك هنايا دونك نقدر نجي لهنا دابا نكتب donc f est dérivable sur 1 plus l'infini. كنكون جاوبت على السؤال 4 ألف متفقين. لا كيسيون اللي من موراه دابا تيقول ليا كلكو سوا اكس دابا لا كيسيون هذا 4 ا دونك هنايا بي كلكو سوا اكس ابارتيان الانترفال 1 بلس لانفيني اوفر او كوتي د 1 اف بريم ديال اكس ايكال اف بريم ديال اكس راه ساهل عندي اكس كاري موان 8 غاسين ديال اكس موان 1 غادي ناخد لو بريم ديالو. الا كان عندي سوم دو فونكسيون راه كناخد البريم ديال كل وحده. دونك اول حاجه غادي ناخد البريم ديال هذه اللي هو 2x موان 8 فوا
البريم ديال هادي اللي هو دو غاسين ديال اكس موان هنايا، وغادي ناخد اكس موان زان بريم. غادي نستعمل العلاقة اللي كتقول لي اف غاسين دو اف بريم ايكال اف بريم سور دو غاسين دو اف. هنايا اف راهي اكس موان زان، دونك اف بريم اكس موان زان بريم سور دو غاسين ديال اكس موان زان ايكال هنايا 2x moins 8 fois le prime ديال x هو 1 وديال 1 هو 0 donc 1. donc 1 sur 2 racine ديال x moins 1. دابا إلا جمعت هادشي هذا تولي لي 2x moins 8 sur 2 racine ديال x moins 1. إلا اختزلت simplifié avec 2 اللي عندي هنا غتبقى ليا 2 moins 4 sur 2x sur racine ديال x moins 1 اللي غادي ناخدها من بعد. نقدر نجمع هادشي اللي عندي بوغ سامبليفي اكتر، انني نوحدو المقام ديالو ونقادو مزيان. دونك شنو غادي يولي عندي هنايا؟ غادي تولي عندي على هاد الشكل هذا، غتولي عندي على هاد الشكل هذا، تولي عندي اف ديال اكس ديالي اف بريم دو اكس، غتولي عندي اف بريم ديال اكس ايكال هنايا غتولي عندي هي راسين ديال اكس موان زان، هنا 2 اكس راسين اكس موان زان موان 4 ايكال 2 فاكتور اكس راسين ديال اكس موان زان موان 2 سور راسين ديال اكس موان زان. لا كاستيون سي هنايا قالوا لي خصني نلقى اون فورمول اللي عطاوني هما، هذه لي سامبل باش نلقاها. دونك يكفي انني نضرب في الكونجوغي ديال هذا اللي انا الا رديتو البال عندي نفس العدد اللي عندي هنا، غير هنا كان عندي فيه الموان ولتحت رجع بليس. دونك هذا باش نرجع لتحت بليس ضروري كيكون خاصني نضرب في الكونجوغي، لان الكونجوغي اللي كيبدل ليا الاشاره. دونك غادي ناخد هنايا اون اف بريم دو اكس ايكال 2 فاكتور اكس راسين ديال اكس موان 1 موان 2 سور راسين ديال اكس موان 1، وغادي نضرب في المرافق ديال هذا اولا الكونجوغي ديالو اللي هو اكس راسين ديال اكس موان 1 بلس 2، ولتحت عاود اكس راسين ديال اكس موان 1 بلس 2 متفقين ايكال 2 سور راسين ديال اكس موان 1 اكس راسين ديال اكس موان 1 بلس 2. هذه اللي عندي فيها هي ديجا، كيبقى خاصني غير هذا. هذه عندي ايدونتيتي روماركابل. شنو كتقول لي؟ هاد الشيء هذا او كاري هو اكس او كاري، هاد راسين او كاري اللي هو اكس موان 1 تحيد راسين موان 2 كاري اللي هي موان 4 متفقين، اللي كتساوي ليا هي 2. وهنايا عندي نفس الدينوميناتور تيبقى عندي اللي هو راسين ديال اكس موان 1 فوا اكس راسين ديال اكس موان 1 بلس 2 متفقين. هنا غادي نشر اكس او كاري فوا اكس هي اكس على بيسونس 3، اكس او كاري فوا موان 1 هي موان اكس او كاري، وهنايا موان 4. دونك هنا وصلت لهادي مازال ما كتشبهش لداكشي اللي عندي. هذيك اللي عندي كنلاحظ على انها فاكتوريزي بار اكس موان 2، دونك جو دوا فاكتوريزي هادي اولا خاصني نعمل هادي باكس موان 2. باش نعمل هادي باكس موان 2 سهله، دونك غادي ندير لا ديفيزيون كليا. كنعرف بزاف ما كيعرفوش ليها كنظن، اولا راه ساهله. شنو كندير؟ غادي ناخذ هادي اللي بغيت اللي هي اكس على بيسونس 3 موان اكس او كاري موان 4، بغيت نقسمها على اكس ناقص جوج باش تجيني اكس ناقص جوج مضروبة في حاجة هي هادي ونعوضها في بلاصتها. باش نقسمها هنا شنو عندي اكس على بيسونس 3، هنا عندي اكس على بيسونس 1. باش هاد الواحد خاصني نزيدو جوج باش يولي 3، دونك غادي نضرب في اكس او كاري. جوج زائد واحد 3، اكس او كاري في اكس هي اكس على بيسونس 3، اكس او كاري في موان 2 هي موان 2 اكس او كاري. وهادو اللي خرجوا لي دابا ملي ضربت هذا في هذا وهذا في هذا هنا، شنو غادي ندير؟ غادي نقلب الاشارات، هذا بلس يرجع موان، هذا موان غيرجع بلس. دونك هنا اكس 3 ناقص اكس اس 3 مشاو، كتبقى لي جوج اكس او كاري ناقص اكس او كاري هي اكس او كاري ناقص هاد الربعة هادي اللي بقات عندي. دونك هنا عندي واحد، باش تولي جوج خاصو واحد، دونك زائد عندي نفس الاشارة اللي هنا كناخدها زائد اكس في واحد. دونك اكس في اكس هي اكس او كاري، و اكس في ناقص جوج هي ناقص جوج اكس. هنا غنقلب عاود الاشارات، هذا غيمشي مع هذا، عندي جوج اكس ما عندهاش مع من تجمع كتبقى، وناقص ربعة حتى هي كتبقى. دونك هنا عندي اكس هنا عندي اكس،
خاصه جوج زائد الاشاره نفسها ناخدها هي زائد جوج. جوج في اكس هي دوز اكس، وجوج في ناقص جوج هي ناقص ربعة، وغادي نقلب عاود الاشارات غيمشي هذا مع هذا غتبقى لي زيرو. دونك هنايا هنا شنو كنستنتج؟ على ان هاد اكس أس 3 ناقص اكس أو كاري ناقص ربعة راه كتساوي ليا اكس موان دو فوا اكس أو كاري بلوس اكس بلوس دو. متفقين؟ الوغ هنا هاد اف بريم دو اكس راه غتكون كتساوي ليا دو فوا هادشي هذا ملي غادي نعوض هذا بالقيمة ديالو لي هو اكس موان دو اكس أو كاري بلوس اكس بلوس دو، كلشي على x اولا غاسين ديال x موان زان فاكتور x غاسين دو x موان زان بلس دو هي اللي بغاو. من بعد شنو قالوا ليا؟ قالوا ليا étudier ولا عطيني طابلو دو فارياسيون ديال هادي ولا étudier لي فارياسيون ديال لا فونكسيون ديالي. باش ندير لي فارياسيون ديال لا فونكسيون راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه عاود، خاصني ناخد غير لسين ديال اف بريم. هما ما حدهم، خصني ديما نرد معاهم البال. ما عندهم عطاوني نبين هاد لا فورم هادي اللي هنا اللي وصلنا ليها هنايا، الا وراني غادي نحتاجها في السؤال اللي من بعد. كون ما كنتش نحتاجها ما كانوش غادي يعطيوها ليا. دونك باش نعرف راسي فايش غادي نحتاجها شنو كنرد البال؟ عندي هنايا اون راسين ديال اكس موان زان سوبيريور او ايكال ا زيرو اي x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini, donc x reste strictement positif. Donc هذا positif هذا positif هذا positif. alors هذا x moins 1 racine facteur x racine x moins 1 plus 2 راه غيكون strictement positif. moins 1 غيكون موجب قطعا. دونك هنايا ملي غادي نوصل لهنايا شنو غادي خصني ندير؟ كيبقى ليا الاشاره ديالو هو الاشاره ديال هذاك الشيء اللي الفوق. دونك لو سين هنايا لو سين دو اف بريم دو اكس اي لو سين ديالاش دو نوميناتور اللي هو الوسط. متفقين؟ دونك هنا بيسكو لو سين ديالو هو لو سين ديال الوسط خصني نعرف هذا الاشاره ديالو ونعرف هذا الاشاره ديالو، حيت الا كانوا بجوجهم بوزيتيف يكون كلشي بوزيتيف، بجوج نيجاتيف يكونوا بوزيتيف، اولا واحد نيجاتيف واحد بوزيتيف غيكون الاشاره مختلفه تما. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نرجع لهنا الاول غادي ناخد اونها هنايا اونها هنا غادي نرجع ناخد عندي x او كاري بلس x بلس 2 ايكال زيرو، كتعطيني هذيك دلتا ايكال 1 au carré moins 4 fois 1 fois 2 اللي هي 1 moins 8 égale à moins 7. donc هنايا ملي كتعطيني moins 7 inférieur à 0 هاد ناقص 7 راه inférieur à 0. donc هنايا عندي ناقص 7 صغر من الصفر. دونك هنا شنو خصني ندير؟ دونك هنايا لو سين de x au carré plus x plus 2 et le signe de a اللي هو égal à 1. alors x au carré plus x plus 2 راه supérieur à 0. تيبقى عندي دونك هنايا اوتوماتيكمون كنستنتج شنو؟ الا كان هذا بوزيتيف وحنا كنعرفوا على ان f بريم دو x كنعرف على انها لقيناها هي هذه جوج اكس. دونك هذا بوزيتيف وهادشي اللي تحت بوزيتيف، دونك هذا هو اللي غادي يقرر ليا كلشي. هذا كنعرف ندير طابلو د سين ديالو اون اكس اكس موان 2 ايكال زيرو امبليك اكس ايكال 2 اللي كتعطيني كتر كاع من هادشي هو اكس 2 ايكال زيرو اكس موان 2 نيجاتيف بوزيتيف موان لانفيني بلس لانفيني. هذا لو سين ديالها. الوغ هنايا الطابلو د سين ديالي ولا الطابلو د فارياسيون ديالي غيكون على هاد الشكل هذا. دونك عندي اكس دومين ديفينيسيون كيبدا ليا من واحد بلس لانفيني. متفقين؟ اف بريم نون ديفيني في الواحد علاش؟ لان لقيناها نون ديريفابل. دونك هنايا اف بريم دو اكس وهنايا اف دو اكس.
قلت لو سين ديال اف بريم دو اكس هو نفسه لو سين ديال هادي اكس موان دو لان الشيء الاخر كله بوزيتيف. دونك غادي ناخد دو لقيناها كتساوي فيه زيرو، هنا نيجاتيف وهنايا بوزيتيف بحال هادشي اللي عندي هنا. دونك هنا غتكون ديكرواسونت، هنا غتكون عندي كرواسونت. ليميت في بلوس لانفيني لقيناه بلوس لانفيني ياك، والليميت فوا اولا ليماج ديال واحد راه ممكن نحسبوها، غتعطيني هي شحال، تعطيني جو بونس واحد الا مازال تناقل، حيتاش عندي لا فونكسيون هي اكس او كاري وي واحد واحد تعطيني واحد. هنايا نحسب اف دو دو، اف دو دو ايكال دو او كاري اللي هي كات موان ويت فوا غاسين ديال دو موان زان اللي هي كات موان ويت هي موان كات. دونك هنا تكون عندي موان كات، وهذا هو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون ديالي. من بعد من طابلو دو فارياسيون جو بونس على لا كيستيون تاعي كتجيني لا كيستيون 5 تيقولوا لي مونطري كو واحد لا فورمول ما عقلتش عليها بالضبط، مي انا نقول لكم كيفاش. هنايا دابخي طابلو دو فارياسيون، دابخي لو طابلو دو فارياسيون شنو عندي دابخي طابلو دو فارياسيون اون اللي كنروماركيو هو ان هاد جوج هذا اللي عندي الفوق هذا، هاد جوج هذا اللي عندي هنايا الفوق هذا اون اف بريم دو دو، اف بريم دو دو ايكال زيرو، متفقين؟ هي اف بريم دو دو ايكال زيرو اي لا فونكسيون pardon la fonction change et la fonction f' change de signe autour du valeur 2. Donc il a quand عندي f' كتساوي 0 de x وكتشونجي le signe، alors f admet un extrêmum، متفقين؟ عندها un extrêmum au point de اللي هو شكون valeur minimale، متفقين؟ دونك هنايا فهاد لو بوين هادي عندها valeur minimale كتهبط حتى لعندو وكتطلع. دونك هنا شنو غادي نستنتج، شنو كيعني هادشي؟ كلكو سوا x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini domaine définition، راه f ديال x غيكون supérieur ou égal la valeur minimale اللي هو f ديال 2 اللي هو كيساوي ليا ناقص 4. دونك هادشي هذا كيكون تيكافئ f ديال x هي x كاري ناقص 8 جذر ديال x ناقص 1 غيكون supérieur ناقص 4. وغادي ناخد هاد ناقص 8 هذا كله نرجعو للجهة الأخرى. دونك شنو علاش غادي نحصل؟ غنحصل على x او كاري supérieur ناقص 4 زائد 8 راسين ديال x موان 1. دونك x او كاري supérieur و égal غادي نفاكتوريزي ب4، 4 عامل 4 تضرب هنا في جوج راسين ديال x موان 1 وهنايا تضرب في ناقص 1، وكنكون حصلت على لا فورمول ديالي اللي بغيت انطلاقا من جدول التغيرات ديالي اللي لقيتو باف بريم ولقيت لو سين ديال. دونك ما تخلطوش بزاف باش يقولوا لي لو سين او لا ايتودي لي فارياسيون، راه كنحتاج نكالكولي اف بريم من مور اف بريم عاد باش غادي نشوف لو سين ديال اف بريم وهو اللي غادي يعطيني لي فارياسيون ديال اف. دونك هنا سالينا هاد ليكزارسيس، ان شاء الله اكزارسيس اخر.